عشان نعمل جلود. ليش؟ جلود الطينة عشان نلعب فيه نسلي حالنا، يعني مثلا زي هيك، زي هدول الاثنين بجلود الطينة. نفسك تطوع غزة؟ يا رب. اليوم إن شاء الله. يا رب. هلا بالسخن يا حبيب. هيا الحلام. صباح الخير يا أمير. صباح النور. صباح الخير يا يامن. صباح النور يا محمد. ايش بتسووا؟ نلعب جلود. على هالصبح في السقعة؟ ما نسلي حالنا اصلا. يلا سلوا حالكم قبل ما تروحوا، يلا كلها يومين حتروحوا. ايش بتعملوا على هالصبح؟ هاي لانا. يلا هايهم بيلعبوا الأولاد، هاي آخر أيام إلهم، كلها يومين راح يرجعوا على غزة. يلا يا حمود العب العب العب، خلي حمود يصيد. وين صيد يا حمود؟ وين شاطر شاطر. يلا وسع وسع وسع. لا طلوع طلوع بعد اللعب. الأولاد فرحانين في المخيم في آخر أيامهم، بعد هيك راح يودعوا المخيم من ورا من ورا من ورا. ويرجعوا إن شاء الله على الشجاعية على بيوتهم. طبعا بيوتهم مدمرة كلها، راح يرجعوا على خيم. وهي طلعت الشمس يا جماعة، ولقطنا حمود وغيرنا له ولبسناه ورحنا عبينا مية. زي ما انتم شايفين يا جماعة كيف المية بحر. حمود وين بدك تروح؟ عند تتا؟ خلص يعني هذا آخر مرة نروح عند تتا عند الخيام. يلا روح، وين بدك تروح؟ عند تتا؟ يلا روح روح، يلا اعمل باي. تعال اقول لك، تعال حمود حمود، تعال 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 حمود. ايه واحنا وين بدنا نروح؟ وين؟ بدك تروح على غزة؟ يلا قول غزة. ويعاو؟ لا بس انا اقول قول غزة. حمود قول غزة. زيع. طب ماشي حمود، طلع فيه طلع فيه، وين بدنا نروح؟ هذه يا جماعة بدي اروح على غزة. يلا روح عند تيتا روح. شايفين يا جماعة الخير كيف الدنيا مية كتير. وين انت رايحة؟ وهي الموجة بدك تروح عند تيتا؟ ايه طب يلا اليوم يا جماعة الخير، هذا اليوم آخر يوم إلنا بنكون في المخيمات النزوح، بدنا نروح على غزة. وين بدنا نروح يا الموجة؟ على غزة نشوف عمي. بروح على غزة نشوف الأحباب. شو انت تسوي؟ يلا تعالي. يلا يسا العب، العبوا مع بعض، العبي عشان اليوم هذا آخر يوم إلنا في المخيم. يلا امشي نروح عند ستو، يلا امشي امشي، يلا امشي نروح، يلا يلا امشي نروح. ايه قوم قوم حمود وقع، يلا قوم الباط خد. يلا امشي يا حمود، يلا امشي، يلا امشي يا الموش، يلا امشي، يلا يلا مسك ايده. طب هو لحاله، خلص هو لحاله، خدي يلا. يلا امشي، وين رايحين؟ عند ستة؟ صارت طالعة ستة. ويلا امشي نروح، وين رايحين؟ عند ستة. حمود بدك تروح؟ بدكش تروح على غزة؟ طيب يلا امشي. ايه سوا صح؟ يلا امشي. وهينا هيك يا جماعة بكون وصلنا خيمة ستة. طبعا يا جماعة أغلب الناس زي ما انتم شايفين فكين لأنه بدهم يروحوا خلاص. هاي هم رجعوا عند ستة. لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك، وإحنا أهل غزة بنعتز فيكم. وهي هيك ترى حمود روح من عند ستة. تعال بيلعب مع عجيب مسدة سيرج. هات هات تعال، يلا امشي، يلا امشي يا حمود، بدك تيجي على الخيمة. يلا تعال، يلا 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 تعال، يلا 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 تعال. طب تعال امسكك من ايدك، تعال تعال. هيك كلك رمل، يلا امشي. ايدك ايدك، يلا تعال تيجي لحالك، يلا تعال لحالك، يلا استنى اسمع، نقول لهم لا تنسى تحطوا like. يلا like، حاول تقول لهم like. ماما bye. أمر حمود، أمر مع السلامة. حمود أمر مع السلامة، أمر هيك مع السلامة. حمود مع السلامة، مع السلامة. تعال وين رايح حمود؟ اعمل مع السلامة، يلا اعملي مع السلامة ماما. اسمع تعال، يلا امشي نروح على الخيمة. ايش؟ تعال يا شيخ، تعال وين رايح يا حمود؟ وين رايح؟ يقول لك مش تو رحنا عند ستو، تعال. حمود طرد منه بده يرجع عند ستو. تعال يلا حمود، بس تعال اقول لك، تعال تعال. سطلنا لنا لنا سطلنا، اوه سطلنا لنا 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 سطلنا، اوه سطلنا. بدنا نروح على غزة، بدنا نروح على غزة. على حلينا النبي صلي، على حلينا على غزة ودينا، حلينا على غزة ودينا، حلينا على غزة ودينا، على غزة حلينا، حلينا على غزة ودينا، حلينا على غزة ودينا. بس من وين لكم الجزم هدول يا أمير؟ استلمناهم. من وين؟ المدرسة. لزق لزق. ها ها هاي بوتين، هاي بوت، هاي بوت. هاي فرحانين على الجزم. يلا طوحوا فيهم على غزة هدول. هاي ألما يا ويلة حزينة ما استلمتش جزمة. تلبس الجزمة يا ألما. أميرة لبس لها الجزمة لألما، يلا أعطيها جزمة تسمع فيها. يلا يا الموت، يا الموت. الطاس الحلو السخنة الطازة. بس كثير يا ألما. بدنا نروح على غزة أخيرا أخيرا أخيرا. ايش يا ألموشة بدك؟ مليون مش بس قاعد فيها. والله حميها، والقدس والله حميها. هلا هلا هي، هلا هلا هي، واحنا الحق الماضي بندافع. بدنا نروح، نروح، بدنا نروح، بدنا نروح، بدنا نروح. مبسوطة يامن عشان انك بدك تطوع غزة؟ وقت ايش؟ يوم الأحد. ان شاء الله. لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك، واحنا لازم نتصل فيكم. مع السلامة. ان شاء الله الفيديو الجاي ايش من شمال غزة نصور لكم اياه. مع السلامة.